الدين لنا والحق لنا صلوا عليه والأجل لنا والقول لنا صلوا عليه هدف الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا صلوا عليه على الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا صلوا عليه على الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا على الإسلام على الدين لنا والملك لنا صلوا عليه ولا أدعو لنا والقول لنا صلوا عليه على الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.